الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى يكون للعالمين نذيرا. تفسير سورة الفرقان. سورة الفرقان من السور المكية، وعدد آياتها 77 آية. تفسير في سورة فرقان إيقال إسات الرارة سين إن شاء الله. سورة فرقان توني سورة مكية، عدني آية ونسي ترباتمي في ترب بوفمنسي سوراتنا، وكان نزولها بعد سورة ياسين. بوفمنسي سورة ياسين بود. أما ترتيبها في المصحف فهي السورة 25. كم ترتيب مصحفات سورة ديدم شنفات. ومن المفسرين الذين لم يذكروا خلافا في كونها مكية الإمام ابن كثير والإمام الرازي. مكيات ورد خلافني ورن قليل إمام ابن كثير في رازي دا قرطبين كجي رحمهم الله تعالى جميعا. هي مكية كلها في قول الجمهور. وندي سيتو آية ونسي وندي مكية دا يتش جمهور علماء تفسير خيست. وقال ابن عباس وقتادة إلا 3 آيات منها آيات سدي مليجا نزلت بالمدينة، وهي والذين لا يدعون مع الله إلها آخر إلى قوله وكان الله غفورا رحيما. تنملي إسان ابن عباس بقتادان آيات سدين كنملي هندنو مكية دا آيات سدين إمو مدنيتي مدينة بوفمتيجو هجرة نبي محمد بود عليه الصلاة والسلام. سوران توني تقف ربي فارسون يقلته تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. يتر ربي فارسون يقلته. ثم انتقلت السورة بعد ذلك إلى حكاية بعض أقوال المشركين الذين أثاروا الشبهات حول الرسول صلوات ربي وسلامه عليه وحول دعوته. ديبتي سوران توني ججوت مشركة ورين لكي شبهات آخر خاصا. وأي نبي محمد عليه الصلاة والسلام لالتسي دعوة إساء لالتسي وان باطل إسانيسا داخل الرد ديبتي. وقارنت بين مصيرهم السيء وبين ما أعده الله تعالى للمؤمنين من جنات والكنا قبده بوتا أمني مشركة أمني كفارة ورين دعوة رسولاتي برسول شكسي سخون بود نساني وان تمرمو في وان بود مؤمنة تمرمون والكنا قبديتي دبت. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. ما ليرجما نكنا أنيات كما قال الله خيس دلقة هذه مجان لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. مالف ملائكة وجين بوفمي إسا وجين نمنقر سنجان أو يلقى إليه كنز نما قابين يقبو قفت من نجج إسا مالف تكا خزنان قبان أو تكون له جنة يأكل من إدو إرانيات من قبان يغير جما ربي تيجان. خانا هند سوران توني خافتيتي اوفتيجو إن شاء الله تكتكان فرنا يرون ندرا ديما. تباركان كوني تفعل من البركات جاء بكل بركة جج. تكاو معنا تعظم قدته يجود تبارك قدتي الذي نزل الفرقان. إني قرآن بوسي قرآن فرقان جامع لأنه يفرق بين الحق والباطل والهدى والضلال والحلال والحرام. قرآن واني فرقان جامع الدباسة حقا في درا كتلو في جلنا حلال في حرامي ورا خيريتي في ورا شريتي مسيرة ورا خيريتي في قال ورا خيريتي قالوا في ورا شريتي قالوس. إيه قرآن خنا الدنباس تنا فرقان جامع الدنباس هايجو. شوف بركات انتو في خير نساء الدمات بركات دائم مستقر تاتي سبتو تاتي تنديم نيجو. الذي نزل الفرقان على عبده
إني قرآن بوسي قبر عيسى نبي محمد عليه الصلاة والسلام مالي في الرب بوسينا ليكون للعالمين نذيرا لتنذر به قوم اللدى جيمي درانو أكته في ليكون أكته في وأن نبي محمد القرآن بوسي ونبي محمد أكته تكا قرآن إن الرب بوسيخون ومن بلغان قرآن الدنيا ميروك باسا لچوتو والقبطوانته نبي محمد أكته يتوس قرآن نكته في الرب بوسي يتوس نبي محمد دنينا قرآن دنينا إذن قرآن دنينا منان قرآن دنينا نبي محمد دنينا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا قرآن خنانا كدنين توف وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم قرآن خنان دنين طيب أكته في عالمهم داف ديما في قراج عربي في أجم ليكون للعالمين نذير عالمهم داف أكد النينا تو في رب القرآن خنا دنين أكته في تكاو دنين أكته في قرآن خنان تنافي ربين الرب سيج قرآن خن أما ست ربي مقايسان دبنه موصول ما نفقه تبارك الذي نزل إني جئت ما يفقه خلاص نزل الفرقان على عبده سلاتنا ملئسو جج إني قرآن بوسي قبر جيسات الرد قبر جينيو قبر الذي نزل سقرآن بوسي خنا الرد قرآن بوسي قدت خير نساء بركان نساء الدمات الذي له ملك السماوات والأرض رب إنسان خن قرآن بوسي خن إساء موتمان سمي في دجيتا إساء تيسا قفاتي نمني توقف وجين قبو خلقي موتما سمي في دجيتا نواتك وجين قبو وجون كن توحيد مالي جنين توحيد ربوبيات جنين كان مني كلامي توقف إساء وجين أمني أنقص توقف إساء وجين قبو مال جنين توحيد ربوبيات جنين كان إساء وجين انقبر مو مال جنين توحيد ألوهيات جنين سيقاله الذي له ملك السماوات والأرض إنسان خيس قفافتات أنقون سمي في دجيدا ولم يتخذ ولدا إنسان كان قرتين الماء ولم يكن له شريك في الملك الماء سنكب ربين كين سبحانه وتعالى لم يلد ولم يولد إن دل تمني أي لم يصدر عنه ولد ولم يصدر عن والد المون سران ارغمنه بركنه انني سبار ربركن قب طيب وخلق كل شيء ولم يكن له شريك في الملك اماس موتما اذا تنقيس شريكه تكون قب وخلق كل شيء وهند وان خلقي جامع وصفم هنداو اساؤم خلق كل شيء فقدره هنداو لكي قد إنسان ماس فقدر فسواه هياه لما يصلح له وهنداو تلتيس الرئيس ونسافتله لا خلل فيه ولا تفاوت خيرين كمن خول دبين كمن وقيل قدر لكل شيء تقديرا من الأجل والرزق هندافو أماس لكي قد أكنا اللين جامع لكي قد أبري إساتي برزق إسا فجرت المقادير على ما خلق قدر إسات زوان ومسان الرتي إن كل شيء خلقناه بقدر وهنده قدران نجي أبري نسي لكي قدمت رزق نسي لكي قدمت بل لو في ركو نسي قدا في قمتشو نسي هند لكي قدمت طيب إذن ربي نسا الذي له ملك السماوات والأرض كأنقون سمي في دجي خل إساق وفاسد خيل منقم ربين كان يلمنقم ولم يكن له شريك في الملك شريك تبكو أنقو إساتنا خيستنا من وجي شركم قب كيسا وجين أومن قبو
إذا وجهنا أنكو تكابون كابو كرب غرغارو لي إسا غرغارو لي إنجيرو وخلق كل شيء مما سواه مخلوق وني إسا ملي جرا وني ربي ملي جرا هندنو مخلوقة مربوبة إساتو ربي قبدي يجوب أممتو دا ربي قبد مربوب يجو ربي قبدي يجوب وني ربي ملي جرا إسا ملي وهو خالق كل شيء وربه ومليكه ربي نزا وما وهندات إساتو وهندات الج ربي إسيد ربي وهنداتي موتي وهنداتي كان وهند سلا إسا قبروا قبولين اسم وهندنو أنغو إسا جل جرتي وهندنو أمري إساتي بلا في فمتو دا تجاجل إسا جل جرت تك تجاجل إساتي قدر إساتين ألن جرتوچو واتخذوا من دونه آلهة فالله خنا لا لما فالله خنا سلا خن إسا واهند أومي خناتو قبرمو قب خواهند رتي آنقو قبو خنا خواهند قدر قد خنا قبرمو قب أكنا وجيني مو أمني كفارا أمني مشركا واتخذوا تاسفة من دونه الله انقدت آلهة قبرمتو تاسفتني قبرمتوني تنتأكم أن لا يخلقون شيئا واتكنوا من جي وان وأومي قبرمو قبيتو وهم يخلقون إساني فيفو خان منجي يخلقون ماجرا دراتيس عمل لي الرجل ني من ججزان وهم يخلقون ولا يملكون والرواتك كان قمن لأنفسهم لبوا إسات نما براتي ديزي لبوا إساتي فون ما قبل مرا ركوا في ولا نفعا فإذا اللي حتى ركوا في الربيدون دم دوجور يا ربي انتهي جين ركوا سمالي لا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا لبوا إساتي ركوا تك قواتك ودون دندي تكاو ركوا تك في الرادي بسويتو فإذا تكرقم سيفتو اللي ركوا في الرادي تسوفي فإذا تكرقم سيفتو اللي نمن دندي ربي قد تقبرني جيغا سلا ربي الذي له ملك السماوات والأرض وخلق كل شيء نمره قم فالله خنا مال قبر واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون وأوانهم نقبرنجي لا يخلقون شيئا وهم فيفو يخلقون ني من جرغون أممي ورا أممي جر وهم يخلقون أي مخلوقون يجو مبتدا خبر مبتدا هم غناتي جملان توني مخلوقون هم مخلوق فيفو مخلوق أنتم أممتون والنسان قبرنكون ولا يملكون واتك رب مالك كل شيء له ملك السماوات والأرض لا لا يملكون واتك كان قبنجي ملكاتك كان قبني لبو إسانيتي نما براتي ديسي نما براتي ديسي إفيفو تيسانيت ربي أركاقب شيني إفيف شيخا تيسات ربي بيغا دقيساني دبيتا تيسات ربي بيغاجا نقلامي نمني خيان ربي ملي واتك كان مخلوقنا أركان قبو كان أمنوا قبو توحيد هجون كان واني قرآني ردد ديبئين قرصوص خانا علمنا ما ركو سفدون دندهو لبو إساتي ركو سراخاسو سندندهو فائدة تكا سفدون دندهو لبو إساتي فون دندهو فاقد الشيء لا يعطيه جنمني إفي وان قمني إفي فوخان قمني أكمن نمو براتي خنو دنده ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا ورن قمني جي نما جيسو اللي أركان قبل نما جراجيسو سركان قبل نما خاصو اللي أركان قبل أي فايدة نسان قبران من نما دو مكنات خمي في مخلوق قبرت يو إساتو أوما ديته هم يخلقون ربي إنسان في أوما ودجتشون الجر ويركا قبل أنقو دت شركيو لا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا جتشجر لك إسان نما جراجسا لا يملكون نما جيسيوتي نما جيسني ديك فنيان نما ياسني والرؤوفات نفسه دامنيوتي لا يملكون موتا جي دعاء سركان قبل ولا حياة سجراجسو سركان قبل نمني نمن جراجسو ولا نشورا قبري خاصي سقافة اللي اين يحركا قبوهن طيب مكناني مخلوق قبرتو مالي أما دي رسقو دي موسمكو نكرتا
أكدر خباء الله يتجب دباتي خباء ربي بكل كله واني تكنجر توجه خالق أقديت نمني سيسبو جرى مالي مخلوقني تنسو تكاسما يفسبو جرى ورينو قبرا جو سيسبو جرى تكا ورمينو قبرا إلا يجباتو سيل لبوته يسبو جرى سماتو لبوته ديب سنما دابي لبوته يسبو جرى يفسبو جرى تيجو لا يملكون ضرا جج أي دفع ضر جج ولا جلب نفع ولا نفع جج ركوس في الرأي تسون دندني فائدة سبيل دندني ولا يملكون موتا ولا حياة الجيس جراجس ولا نشورا بعثا بعد الموت اللي كان قبل لكن هذا خمي مخلوقني قبره ها إذا ربين كان قبو قبره قبيته أكيد توحيد ربوبيات في توحيد ألوهية وليه تقرت أما إني أما خنقباتهم مال جليل إني وهند أومون أنغو هند إني أركاقباتون ركو ديبسو إني أركاقباتون فائدة فيدو أركاقباتون الجراجسو الجيسو خاصو أركاقباتون ونمال جليل توحيد ربوبيات جليل إني هم كأكناتي سفكنا خنقبينين وتيسا قبرون مال جليل توحيد ألوهيات جليل سيقاله نمني توحيد ألوهيات في ربوبيات هنجر جو قرآن كف فقد كفر بما أنزل على محمد بل قرآن نخان ما يبسون أفمال ينبول توحيد ربوبيات هو باخعه تيا نساء غردي مني بيتاتو غريسي قچل سجرو هوغا توحيد ربوبيات سر كرامو ويغلي تيا غربودا خر توحيد ألوهيات قچل سجرو غلامي إنما نو أن توحيد ربوبيات بتموف أكا توحيد ألوهيات الرسي قچل شوف يا أيها الناس لا يا أيها الناس اعبدوا أما هم مال جنين توحيد ألوهيات جنين يا إلمان نما ربي غيسن قبرا طيب يقدوا اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم مال جنين أما إساي سنوم إساي والرئيس دراؤوم مال جنين كان توحيد ربوبيات جنين كان إذا واني قبرتني في مال إسنوم أبوتي غيسن إسندرا إساتوهم ها لعلكم تتقون اتقوا تماس الذي جعل لكم الأرض تهبين لا قوتوسي غاية بر إبادو متكتي تنف تهبين لا قوتوسي غتك ها سنبودة تيان إنه قفتنا كقبر موتا ماشي قال الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء وأنزل من السماء فأخرج به من الثمرات إيقتي يا إسا فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون كانت فيتو قرده ربي هريان قدنا فكاتان قدنا أسو خنا بيتني سنجا خانا هنا نوجين دي بسا خنا جرتنا ما يسن أكنت أسو بيتني ربي وجوان بران قدنا كتسر توحيد نما ربوبيات والنقر أموف خايو نسا توحيد ألوهية خنا سبجيسو نقلامي وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون ورين كفر النجان قرآن نخوان تاني قرآن نهو تربي بوسي ربي لفخا وجرون كجيبة محمد إفبرا أومي ملين تاني جد إلا أيه توحيد الدنوباسي خمي في خم نوتي سقفتي قبرون توحيد ألوهية توحيد عبادة جنين توحيد عبادة يجون مخلوقني سقف قبرون كن توحيد عبادة يغانو إلهي توحيد ألوهية جنين خوني لا إله إلا الله الراخاسي آية القرآن هدون دبت هنقد إني خفتون دبت خافي فنين حاسوينين فن وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون نوتي إرقمتوتا تقو سدورا إرقيني جلمتي كجلمتي أكا جلمتيس إرقمتوتا تقو سدورا إرقيني بيسيس اتقون ملي قبرمان حقا إسا ملي انجرو إسا قفا قبرا يجودان ربي النبي إرقي هند خنان إرقي ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت ربي توكيتش قبرا جلفتوتا ورا ربي قد اتقبرم
ربي قبل تقبرنا ما قرأته فدخنا الرافقات دا وردان قا ربي ترابيه خنا الرافقات دا طاغوت الرافقات دا سيري فالفل الدادات الرافقات دا خوني ايه أكوالي قال التوحيد والوهيات ارقمتوتا مقادس ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره نبيوتا هند مقاد هيتي أكا إني رب توقيتشم ما ربي تقبروا أنا ما أججوا ربين همه نبي محمد سلطة وندو فيه لا إله إلا الله قبر مان حقا هنجروا كلمان در إسلامنا سينا الله توقيتش مالي قبر مان حقا هنجروا يجودان كن توحيد أولوهية دا إسقف صلاتون إسقف يامتون إسقف الرتيركتون إسقف خجيلون إسقف يامتون إسقف سجودون إسقف ركوع ودون مكا إسقف صدقتني صومنون ربي مالي توقف انتو قل مال جنين توحيد أولوهية جنين غرا دلغاتي وغا ديبين دلغا خنا وغا ديبين ربي وجين خنا قبو نجرا نمني ربي وجين سمي في دجي أرجي خنا هند قبو نجرا وان أومتنا نمني ربي وجين سنجرو نمني ربي وجين قبو سنجرو نمني ربي غرغارو اللي ننجرو سيغالي أما نمني ربي غرغارو اللي ننجرو إذا ربين أومودان آنغودان فايدة أرقم سيسو في ركونيس مشيئة إسات انتهوا فايدانيس مشيئة فإن ربي تنتهوا أنا مال جنين توحيد ربوبياتي توحيد ربوبيات إسا قفات دلقة إسا قفات دلقة بيقون كن توحيد ربوبيات إسا قفات دلقات إن يقولون توحيد مال جنين توحيد ألوهيات جنين توحيد عبادات يوخان نقال آمين وقال الذين كفروا ورين كفر النجان مشرك توت وري ربي قد واقفتوني وقبروا خذ مشرك توت واقفتوت نمني مشرك هاخوني حالي نتي شرك سيسو تكا رب ما خيس شرك سيسو تكا هو عبادة خيس شرك سيسو أقلي وني رب ما خيس شرك سيسو أقلين علمنا ما شرك سيسو رب ما خيستي توحيد ربوبية خيس نمني شرك سيسا أين شرك سيسا أكمي شرك سيسا ربي وجين سيرا باسو أقلين سيدا فكينيا ربي ملين وتوان براهن قبروا إمو أكا شريعة أكا سيراتي متي أكا شريعة إسلاما تندفتي متي أكا أبوتين كينيا واقعي فتت ربي واقعي سنجاني سيرا ربي نمباسين باسو ربي جنت رب ما برباد ربي خرائي في باسي ملي سيرا في اللفخاء ملي انقبر موانتي من قلامي سيرا باسون كن إفيفو رب ما موتي دا موتم ما والقبتي أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله سيرة ممكن إفيفو رب ما دا والقبتي إذا نما نوتي عادات ينيتي واقعفنا ربي توكچاو واقع غرا غربا ماري خنا بين توكو امبرا ربي قد تنقبر ويچون نوتي ور شركيتي متي ور تويدات انجامو نمني سير متى اساتين باسي خرمت ربي توكچا واقع سن كان اس سميدچي ومي خنان غبر جي سير براتو به اكربين سيرته مت سيرته مي ربي تيسي جهون في فوق مشرك غدا اما سنغله خنو غلو قبا خغا ورا حاولتي أداد إيرا في دلا في سورة بنين سداد خباراتي بخدر غوغوي دو خيسا تلفتي غبرو خندبين سات درتيس اما خدبين سان مري وجرتو غندا خينيا كنفا اورمون واتك ربي قد تنغبرتو نونجان طيب ربي قد تنغبرتو اورمون اذا ورتو اذا تشوف ديمن ورين آداب عليه تبيخ ورين آداب وفشريعه دي نوتي تينيا تغنما سلاتنا بيخ تنبيوتا هارون فما آدم الراغاتي هارون فما هنگا الرد دفتتنا سلاتا غنماتي نقلامي تابوتي والله لا سنقف جل يا نورجه ربي قفني بينا إسو قفا وأومي إسو قفا واقيسنا جين موسى أكبه ينتجا نسيرة توتمتني سيرة نبيين تكون دفنين تنديمون كمال جنين متما نسيتو شركي خرا ربي اللي فانكاين الرب كبرهم كم متما نسيتو شرك مو شركي من شركي سيرة ربي ننتمن تمتن جتو إذا نكى ربي تفك تيسو إساني
إيه كنديس نجرا جتشو خانا خيسن وقالوا قبل. وقال الذين كفروا مشرك توتبان نضر بن الحارث فقري إساء إن هذا قرآن هو أنتان إلا إفك كجبة افتراه اختلقه محمد صلوات ربي وسلامه عليه. كجبة محمد ببرا أومي ملين تاني جم كفارة جابق ورى قرآن خنديدوتو قرآن نخون خجبة محمد ببرا أومي وأعانه عليه قوم آخرون أرمي برا إرق غرغاري أرمي يهودا كريستانون حبشا ها خناتو إرق غرغاري جن خيراك هيغا حسن كيجي هو ابن عبيد بن الخضر الحبشي الكاهن عبيد بن الخضر الحبشي كاهنا نمت ترايدو وقيل جبري يسار الليجن عداس بن عبيدي خير أكسان كان نواسا خقبر ما دم بي مكة جرسا كانوا بمكة من أهل الكتاب ورمغن ور خطاب دراخ أخوها ريها في إيه موفاد بسجد دود جرغن قرين ثاني كريستانوتا خدني يهودات النجر مشركتوني نبي محمد قرآن خنا جرى خنا الرأي كوبي قد إيش ربي مال جقران سورة النار خيست ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر نبينا نوتي أرميه النجاة محمد قرآن خنا نما برسيسي جاني ها لسان الذي يلحدون إليه أعجمي أفان إسان سلاغر إساد بني محمد نمتشغنا قرائسو جرجون أفان إسا عربا متي نبي محمد مو أفان إسا وهذا لسان عربي قرآن مو أفان عربا خدر ريتا وفان قريشي تنبوي دي بسا خنف ما جيسي تمو فقد جاءوا وركز جوسان دفاني جرن وريا چخنا جي دفاني جرن ظلمي في وزورا كجيب قدان دفاني جرن يجي ها فقد جاءوا ظلمي في خجبة دفني جراني أكنتون شركي في خجبة كلام ربي غرا خجبة غرا صبات تشيركسون ظلمي بدو إفيفو خجبة وان علمنا ما محمد برسيد عليه الصلاة والسلام محمد برسيد يجون وان دوغان قمني يا دومان إفيفو ظلمي دجي مكا إنن قمن الرخاي حقا قرآن نقب الرخاسو ها قرآن كلام ربيتي متجون ظلمي يجون وان تكبوتا إسي مليخايو قرآن ربي مبوسي جتش ربي ترى بوسين سربي ترى خنمات يجون ظلمين كناولي ها ظلمين كناولي وشركتي وكشركتي تاتي باليجون رب الروان جئين والربين رب خجيبة خان جتشو جرخون نبي محمد الزلماني جرن خجيبة هذا جانين خوني ظلم متى نساتو خجيبة ما سي سانو خجيبة خيس جرن صوبة خيس جرن وقالوا نجنهم ارميخون الناس أساطير الأولين اكتتبها أدو الردر بالرئيس كتبته برباد محمد بالرئيس في بيته عليه الصلاة والسلام ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان وان كتاب نتيسم بيته وان إيمان نتيسم بيته ها ولا تخطه بيمينك يدبسو سم بيه خويتو حركي خيت اللينه هم مرغي خيتين بالرئيس تجين اصل النمني مالين بالرئيس مرغا بر اذا الارتاب المبتدل سلانما خطي بي خطاته ورين باطلا خنس شكجين سلانما خطي بي خطاته سموسا خيسا بالرئيس سجاتي نما خطاباس بي خوبتي لا خطاباس بيتو ولا خطبو سم بيتو جين ربي اذا اما مالجن وقالوا اساطير الاولين وإذا كتب جاني اكتتب أي طلب أن تكتب له بربادي نما برا كتب صفتا نموت برات الرا كتبته بربادا فهي تملى عليه ودو والردر سيقاله جت والردر ودو الفليلة ودو جئاتيتو تملى عليه الرتك دب فما بكرة وأصيلة أكاقو مقبتوف قلقلا في قنم جانبا إن يجي جغن كفارتوت أماز جيتشاتو مجراني بيخ أبا جهل قافسي نضر بن الحارث قافسي وليد بن مغيرة قافسي الراس المجرى هيغا قافس عرب خيس بيكما أرخا أورومو خيس جرى قرين أمارة خيس جرى قرين تقري خيس جرى أبو جهل همان أفان جيرته بفجي جيرته أورمون ده خيس جرى
استنسخها محمد من جبر ويسار وعداس جرخنا الراب الريفته برباده اكتتب يجون يعني طلب أن يكتب له إساب الرئيس برباده لأنه كان لا يكتب رسول الله في الرئيس عليه الصلاة والسلام فيتملى عليه إسر كرامتي دبي فمتي أكا حفظوف أكا الرئيس فسنتين أكا حفظوف بكرة وأصيلة قال غنما في قلقل الرد دبي فمتي تناني متانو بقى سجرجا ديبسانو قل جاي يا محمد ديبسا إساني يا نبي نبي محمد الرابك كبو يدبت أماس أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض قرآن خنا بوسي جرجين ربي اتشتي سمي في دتشي خي سبي خب بوسي جين ديبسان خنا أنزله ردا عليهم قل أنزله يعني القرآن خنا بوسي جرا إنيو الذي يعلم السر ربي اتشتي بيخ يعني الغيب وان مخلوق الرافقات وانت خبير ايست في السماوات والارض سمي في دجتنا خيست دجتي خبير بوسي انه كان غفورا ربي كنيه ارارما نما غرا اسات ارارما دي فيس رحمته غدا نما من فيس رحمته غدا وكان بالمؤمنين رحيما مؤمن تو رحمني رحيم جچو مؤمنا خاصيدا وكان بالمؤمنين رحيما أنزل القرآن المشتمل على أخبار الأولين والآخرين قرآن ودو ورد راتي في ورب ودائف خيسا قبوهنا ودو حقا قوان قبتماتي وليقلو وان دبري في أزدي مهند قبتما إيقا قبتما قوان الرد لقميجو أنزله الذي يعلم سر ربي اتتي بيخ الذي يعلم غيب السماوات والأرض بوسي يعلم السرائر كعلمه بالظواهر ربين كي اتشتوان الدادة وان مخلوق الرافقات وندا أكا الظاهرة بيخت بيخ سبحانه وتعالى إنه كان غفورا رحيما أكنا يتشومبر قراء إسان المرتشب نخي إسان أكنا جانيني يوف خيسة ديبتاني قراء كا ديبت الربين أرارما رحمة سنين ودشوني جرابي إسان مسان إنو قراء مرتشب هم مرتشيسو إسان إسخين يوم اسماء أومي كيسا غرا توبة غرا خرا ربي ديبو رحمة ربي أكن ما وجينو قايسن تولتن سني ربي الرحمة وديچون إيغا وبسي ربي قدادا وأن من تاب عليه نمني خرا ربي ديبي ربي توبة رد ديبيا ورمي خون كجب إساني توجين شبول فخاي وجين بدي إساني سكب خنا وجين كفري خنا في إناد متجبين خنا وجين جتا رسول في ربي الروان التاني خايو خنا وجيني يدعوهم إلى التوبة رب والإقلاع عما هم فيه قرأ توبة يا مجر خيسا بدي الرجل تنتن إيسا ربي نسيني فر أكن مانو أكن يغيرتن نسيني فر عرما كان مكن يتن وقال سنكرت ديبتن ربي انكرت تسيني ديبيا دمك هريبة تجير تنكن الرأي شودا خيسي تبيني ديرتك قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إسا اتتي غيبي سمي في دتشي غيسا بيغبوسه إنه كان غفورا رحيما يودي بتنجج أرارما أكان رحمتنا ما قد رحمة النساء بل وسعت كل شيء وقالوا نجانا الناس تاقي الناس ما لهذا الرسول يأكل الطعام محمد بان عليه الصلاة والسلام ما لإرقمان أكنا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ما لهذا يا جبر مال تو تيرغما خنا خنيات نياتو نمك خنيا جبر كما ناكل نحن ويمشي في الاسواق يلتمس المعاش كما نمشي ونو رزقي بربادة سلباچي فوديتي تكاقل جولة تكا سوقي بنته تكا ميدان غرغرت تكا ديمه بيتت رزقي بربادة أكما نوتي آنوت إذن فلا يجوز أن يمتاز عنا بالنبوة إيقا وهندت حالة جرين خيستي أكما خين يته نبي ما نسنون أدته إن قبو نمنا خواهند أنو كخين نمك خين ياتي نياتا ندوغا نوجي مقالة ببيك غلا والرقبا إلمان قبا إذن نبي ما نكمت إسافا خنمتي وكانوا يقولون له لست أنت بملك ولا بملك أتموتي ليمت ملك ليمت
لأنك تأكل والملك لا يأكل أتني نياتامو ملائكان نياتو ها ولست بملك موتي سنتان لأن الملك لا يتسوق موتين ديمي مقالا وخضرا بتتو أكنا ينيني بر وبدينا في خضرا دابو الموتين قاوي ديمي بتتا خادم قوامر ها وأنت تتسوق وتتبذل أتي ديمتيونو مقالا قرتيتي وچون دسرت رويتي هيغا والنسان جنكم فاسد أبي إخوان انتاني نياتو نساء وان المناماتيف واني مقالا خيسة ديمت لغتوش تواضعا في وني صفة رسولات ها واني خنون دينو ها نبي ما داول انفال ليس نبي النساء دراهن دين مكة ذاتي قل ما كنت بدعا من الرسل نمته ارغاته نانباني جين جيبو وري سلسلاج اتمنى تنو نموت الدون ثاني وري كتابه وني كتابه كيسن كيس جرو القريشينيس وكيف عرب الليتات نبي ابراهيم في اسماعيل نبيت سنيس نما اسنو سرا دلتني اما اسانيها وانا نباني لولا انزل اليه ملك فيصدقه هيغا مالف ملائكان غريسات امبوفمن دغومسه بودو جا قبدا اذا وجد الدميم هلا نماتر ها بقى اذا ولك بمر اي سنين دوغا سنين جا ملائكان سنين دفو بربادا فيكون معه نذيرا ملائكه غريسات ارغمه دري به اذا وجين ما نميامني دعوه استاذ دعوات ملائكه وجين ديمه جاي بابر او يلقى اليه كنز تكاو مالف غريسان دربمين ها خزنان قدون تورقي في قرشين قوتو بانكي أو تكون له جنة تكاو إدون مالي في تكون له جنة مالي في الدون سافنتين يأكل منها ترانيات إدو خبا تتمرا تعنبا تيرانيات إرقم ربيته وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا ظالمتوني مشركتوني نجان إسنين ديم ورين أمنين جان قرباء فيفو فالفلت دلق مجل ديم تنيجاني وقيل مسحورا ججون نمك خيساني خسوم بقبو خنيات خدوق خافور بافت ها سنجل ملين ديم تني مسحور تبكاو فأنا تسحرون أي مصروفا عن الحق اللي ورجي نما يفيفو آداء والرب إساني هند ديسه واقيفنا قند إساني ديسه خرب راغو رجل ديمتني جچبه كسدي مسحورنين نما فلفل تدلغب متى نساس رينجرو تاكا مسحورنين نما سنبقبو خنياته دغو يچو مسحورنين نما حقرا غرغله خراج سا واقيفنا نرجلن تختابا قبن سن حقا تإنمو ملائكان قلقلا كنمت تدفو قد إسان برت لا ريتشو إساني انظر كيف ضربوا لك الأمثال ربي مال جيد لا لي يا محمد أقيت أرميكم فكيسي قدمي لا لجيد ها مسحور محتاج يا نما هاجما جاني فقالوا مسحور محتاج وغيره وان برات اللي نما نياتو نما دغو مقالا خيسدي ما كنت فكيسي قدن فضلوا حقر مقن ربي فلا يستطيعون سبيلا خرا حقات ديبون دندهنجي جلنا ثاني رابون دندهنجي مال جي ربي تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك قدت ربي خير نساء الدمات إني يوفد سيف قدو خسن الرجالة خيسان لك وان كان الرجالة خسيبت كنزين غريسا مانبوني ملائكان غريسا مانبوني ما إدون إسافنتاني ما لسن جنان جنات تجري تحتها الأنهار جنة لقين جليات ويجعل لك قصورا من فوقي سيقود ربي يوفد أي بيوتا مشيدة من أخر جارب والعرب تسمي كل بيت مشيد من ديرا هند قصري جدتي يامتي من دخل أن جارب هنداو قصري جامتي يا أرمني قصر جدتي يامتي رسول الله عليه الصلاة والسلام
هوقا إسانا كان جاني ربي كي ينر في ديجدو عرض علي ربي ليجعل لي بطحاء مكة ذهبا بطحاء مكة لقى مكة تم مكة قوتو ورقي سيجيرو فقلت يا ربي لا يا ربي لك يا ربي نانقودين جيجي ولكن أشبع يوما وأجوع يوما وياتو قنياتين وياتو قبيلة ترى سدي تكاو فكاتا خنا فإذا جعت تضرعت إليك وذكرتك وقام بيلي سجلك كفيت سيادة وإذا شبعت حمدتك وشكرتك وقام قفي سفارسيت سجلت وانفدا وياتو قدبي وياتو قرقة جالت دجي قام نوتي يا ربي ندبري أنو سلا ديرو نوتي قداج وياتو قوتون أكسب بخينا سلا قبين قدا قبان نفتون واللوكب مالي في الرهدو ورّي واقبو دكوبا قبو بيدن دكومني الرهدو نيزو برجل دانيوتا تجاروتا بدانيوتا برجل دكومني ججبان مال توفيدا كوبا شنانكان كوبا شنانكان ركو قب يقلامي كوبني شنان كن ركو قب إذن وداج قياتو قدتو قندي خنيه فتانجي فتيه كسي ألبا سلا هقو أركته وكمتا بر ربين تولنو تقولوا في نراتي كيسا بر أفان كينيا كلا لفنبون نبي غامي جمان وأفان كايلا أكما جمو منياني إتن جمان درانو ولد تقرا ولد سيداغا كزيمي نياتاو ستندي سوبر يعني بي خينينو سلا إفن نوتي ورّي عرفات سلا جمان كم فانجرات باتي هقو فوني في وار كنمو هقلقل تو كيشا موجودة تبر نمني هيغا نميكا دكوبا طيب رسول الله عليه الصلاة والسلام أصوني فدي غار ورقي نو جندي مجيزا جاءني ملك ملائكة دفيتي خن أودون إساتني كعباقيس فقال إن ربك يقرأ عليك السلام ربك سلام تاسر قرأ ويقول إن شئت نبيا عبدا يوفيت نبي قبرتش يوفيت نبي موتش فلدو قال جبريل الله لجي قال فلدو نديخو فأشار إلي أن ضع نفسك إفقا قبنا جبريل فقلت نبيا عبدا نبي قبرتش تهون جالت قال فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك لا يأكل متكئا رسول الله سنبودك الفتين يقول آكل كما يأكل العبد وأجلس كما يجلس العبد أكا قبرتين ياتوتين ياتا أكا قبرتين تاوتين تا أكا موتيتي متيجو صلوات ربي وسلامه عليه بل كذبوا بالساعة لقد أرميهم قياما دخي جبسيسا والنجريهم كجيبا خنجعني يفجتشوبا إنما يقول هؤلاء هكذا تكذيبا وعنادا كجبسيسو خنا متى جبين يخن واني أرميهم إيه واني كان جانيف وان كان قرتني الرقانيتي بدي لا أنهم يطلبون ذلك تبصرا واسترشادا خرا حقا بربادنيتي مت خرا دقا قتل فم بربادنيتي مت ولا قرتني اللي الرقانيتي مت وان كان إسان قد قويا قياما خجبسيسو دجي قويا قياما خجبسيسو تو أكنا بما مكي جبسيسا مكنات ديدنيف أكلا فخايا ما ورقين قباتين ما ويرون قباتين ما ملائكة وجنديمين وانك كان دوتني قيامة خجبسيسو تنون تفيدي سلا قيامت أمانني تنون دنجرتو تيان نباسي دا مال جي ربين وعتدنا قبيسني جر أعتدنا أي وأرسدنا قبيسني جر لمن كذب بالساعة سعيرا ورق قيامة نمخ قيامة خجبسيسي إبدا قبيسني جر بل إبدا سعير أي عذابا أليما حارا لا يطاق في نار جهنم إبدا أو لا ليس جهنم خيسة تندن دامنه إساني قبي سني جراجي سعيد بن جبير سعير جتشو واد من كيح جهنم جيسا سعير خن لقتو ما جهنم الرا مهما ورى جهنم الرا يا وجه إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا هقاب جهنم حلالة أركان كفارجي وريني بدو قبي سني أفزل
هقا حلالة تركن جهنمي خناف ندقى ينجيبو تغيظا دنفا في وزفيرا همم سادقى ينجي ديديتشا يجو ديديتشا بوتا فقر هقا جهنم أركن وقيل إذا رأتهم من مكان زبانيان ورديان جهنم كفارا خن حلالا هقا أقر توريجا وجرا سمعوا لها تغيظا غليانا كالغضبان دم فويتشو فلق إثنس واني فلق سوغا سقليك أبديمي وقوتين وقادم فتي خورخور جدو زفيرا صوتي سقلي كي ممسال اللبي ها تغيظا وزفيرا سقلي دقين دم فين سيسيتي بسقلي دقين أي صوت التغيظ من التلهب سقلي دلنسو دايتو تغيظا وزفيرا جتو سقلي دلنسو سقلي إبديسن ديديتشا قبتين سرى ديديتشتو ها عبيد بن عمير إبدو قويا قياما تزفر جانين جهنم قال تزفر جهنم يوم القيامة زفرة فلا يبقى ملك مقرب ولا نبي مرسل إلا خر لوجهه نللم دي جهنم قويا قياما دا نئيتي نئوتي ملائكان رب الدهاتاتي ولا نبي ارقملين فولا إسات الرقو فمالين تاني صدا ماليا أرم براتي يجو ماليا أرم براتي وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا هقا بدسن الرا درب من بدسن الرا بوتات إبوتي هقا درب من مقرنين حال قرنيامو تاني حركي زاني ملي زاني قرنيامي يجو دعوا هنالك أجتي أما تنجي ثبورا هلاكا ويا هلاكا إساني جد ويا هلاكا إساجي يا أما تنجي هلاكا إساني إفانيغا هلاكا كي جي يا أما ويا نما بديسد ويا نما إفبد ويا هلاكا كي نما تفلاك يسد ويا قياما تكاو مقرنين جتشون إبليسان شيطان إسان دبسي ولدتي دمني وإذا النفوس زوجت جتشو جرابر هوغاني في نفسين والرئيسي جلسي وجين تكاورك إساتي وجين وليه دمته إبدت هرمتو قول تكتنا چتي مري أكسيتي هوغا بوتا ديبو تدربمن بوتا ديبو أكا جنفو من تراشا جندو ديبنر إبدو مخيس سمعوا لها وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين عليه دموتاني قرن يامنية هركي ساني من لساني طبي فمي بوتا دي بود درب مجو أكا جنفودا بوتا أكا جنفود درب مجو غمنا خصوصون دندي إذا ألقوا منها مكانا ضيقا سمعوا لها تغيظا وزفيرا عفوا مكانا ضيقا دعوا هنالك جي مقرنين حال قرن يموتنين دعوا هنالك تي يامتني ثبورا هلاك يامتا لا تدعوا اليوم ثبورا إسانين جمع قياسا هي يامتنا الرا ثبورا واحدا هلاك تقوقف يامتنا وادعوا ثبورا كثيرا هلاك هدو يامتنا ترى تقوقف جتنين أسنا دا ترى هدو هلاك يامتنا ترى تكا يامتو قفامتي فادعوا أدعية كثيرا هلاك يتشاؤلا هلاك يتشاؤلا قل جاء يا محمد أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون أكسيت الرجال مو جنة ربين وريم ربي صداتي بايلا مسيني خد خم بايلا مسيني من إنيو وري ربي صدات خنا على جيني خنا في خنا خمت الرجال كانت لهم جزاء ومصير جنني والرئيس صداتي قالته بقى قبسوما إساني قال إساني فتاتي خمت الرجال جيني لا شك جنة الرجال بوتا تديبي أن جنة تاو سنيتو بوتا كفار تديبو خنا جنة مؤمنتوني وري ربي صداتو تديبو سنيتو بوتا كفار إبدا بوتا رقو خندل أنصر سقلي بافتو سنقلوتي خنات الرجال سبحانك اللهم ربنا وبحمدك
نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.